حصل مرة ظرف، سمع ان انا معرض، فتفاجأت ان يعني مندوب من طرف الشيخ صباح يطلب الجنسية. ذاك الوقت ما كان في بطاقة مدنية. واتفاجأ، انا فكرت انه بيسجلون لي اسهم، تفاكر الاسهم اللي حق مالت الحكومة. صح. لما يعني المندوب قال لي تنزل معي تحت، قلت له وين الاسهم؟ قال لي لا تعال، ولا جايبين لي هديه سيارة مصفحة. كانت جايبينها حق الشيخ يابر، بس لان الجام ما ينزل زين فما بغاها، وصارت من نصيبي واخذوها العراقيين. يعني خوف الشيخ صباح عليك، اسال الله يغفر له، اعطاك سيارة مصفحة بس علشان تحمي نفسك يعني. واكرمني مرة ثانية اكثر واكثر لما كان في مؤتمر لكل سفرائنا في العالم بالكويت. الوحيد اللي انا جيت خارج الخارجية اعطيهم محاضرة عن الامن وحماية السفارات. وجبني توجيب ما انساه، الهمني الهام غير طبيعي. والشيخ نواف بعد ما قصر. اسال الله.